وخفض التصعيد. لك يعني شلون خفض تصعيد؟ شلون يعني خفض تصعيد؟ وين راح هذا المرشد؟ خامنئي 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 ينعل ملاينك. الو السلام عليكم، مرحبا يا مرشد. مالك المرشد؟ اعطيني المرشد على السريع. لك قول له عمك ابو شعبه موضوع استخباراتي يشبه قايمة الدنيا. على السريع وصلني بمكتبه. السلام عليكم، مرحبا مرشد. لك خاي دير بالك تتساهل ها، اغبو طلع بتدق فيها صواريخ ما تعيف ولا واحد فوق تل ابيب، كله خليه ينزل على الابو. يا خاي اسمع من خوياك ابو شابو، هلا سمعت لك بالتسريب وانا عم بتصنت عليهم، عم بيقولوا انه بدهم يسربوا لك مقاطع شيبس وانت عم تلعب بالمارشميلو. الو ايه ساره؟ اعطيني ال baby على السريع. يعني انا baby النتن جوزك. قولي له ابو شعبان. الو ايه نتنياهو؟ معك ابو شعبان المراجل، فاعل خير وجايب لك معلومه. اللطم والعويل بايران يا ربي دخيلك وصل لنص طهران، دير بالك تتهاون معه ها. سمعتها بيحكي عليك كلام طالع نازل، قال ماسك عليك سيديات شيبس بده يفضحك فيهم. ايه خامنئي؟ يلا وقف لي اللطم الله يرضى عليك وركز معي يا خاي. النتنياهو دي يقصفك بالمنوي ها. نصل لي خبر ابن خالته لمرتي بيشتغل بعرض البحر، ايه ومثل ما بتعرف الحيتان لها ايدين. الو ايه نتين؟ لا تواخذني عم بحكي معك بوقت متأخر، بس هلا عنا على group العيلة ايش عم بيكتبوا؟ عم بيقولوا قد يقطعوا عليكم طريق عناصر. ايش طريق عناصر بسوريا؟ ما بأثر، كل شيء بأثر. ايش بك ركز معي يا رجل. مجهزين لك الله دفعة صواريخ بلاستيكية ها، وهلا بجهزوكم كمان طيارات مسيرة تبعيت هي الشاهد. ايه دقن انت بال Netflix روح. الو ايه خامنئي؟ خيو هذا النتن الواطي شو بقول عليك؟ قال دانك باروكة ومرتك كل ما بتتنازع منك بتاخذها وبتكنس فيها. يا نتنياهو اي والله ما بعرف شلون بدي اقول لك اياها، بس خامنئي ايش عبالك عم بقول عليك قدام الخلايا بالاجتماع؟ قال انت واحد فاسودي كلب يهودي. ايه مرشد، اعطيني اكبر قائد عندك هيك من قال، اعطيني قائد مخابرات. مات؟ طيب اعطيني قائد كمان مات؟ طيب اعطيني واحد اكبر منك احكي معه. الو وين ترامب؟ طيب قول له هالكلمتين، قول له بقول لك ابو شعبه يترك كل شيء من ايده ينزل على البدروسيه ومع وجه كسب. ليه؟ مشان يتابع عن كسب. يلا سلام.